كل قال فورس هذا بتزمت أيوة أنا هذا أجبرني سلز جبركم سو كمان سيهيكا انتي مو يبلو أبو يلو أبو ما كبرنش إلى هنا الساكن كم زي سكف زبلان ما سجق زبل مسيلوها هاي تبلي كم زي أمزي ليه شو يبلو يمني رمنا يبحكي يجي كتذكره هالي فندي يبلو كم زي خوينو أبي خوينو منامن يبلوها يأبا هاي قد سنة أنا هاكي فيه كمان كن غير كلامها كتما هو فابيلو ولا أبزن ده تتصبنا كهادي هاكي فيه ولا أز كدان كن جزالو من دك أي كلام غير كلامه أي ناي بحكي زارير ترى ما كفتو ما تاني لا أبزن كده حكوا بحكي بس با إدمر أنت أجندي ناي بحكي أنا مرة يزفتو ناي بحكي لبي دس فلوس لزجبركو أملاكات نتيجة ذهبها كبرسي مرة بقى أسو أخبروني إنه مرة زخمر ولا استيلنا دمو تقبلنا قريبنا سجدنا هنا ناي بحكي زبير أوكي قريبكم سجدكم يعني فارس تقبلنا هنديشة ناي بحكي زبقة كاملة زي كبقى خلا